إذا تتواصل تحدياتنا وانطلاقاتنا في هذا الصباح. انطلاقة شوطنا الرابع للابكار الحقائق، وشوطنا التاسع بالتعداد او شوطنا السابع بالتعداد. على بركة الله نسير وننطلق بانطلاقة اول الاسماء ليراقب انطلاقة وتحدي هذه اللحظات. مشكورة عمر بن مطر السعدي يتقدم ويقدم لنا مشكورة على المركز الأول، بينما المركز الثاني أتابع شعار عبد الرحمن بن عبد الله البلوي ليقدم لنا معزة ويتقدم بمعزة على المركز الأول، بينما المركز الثالث أتابع شواهين محمد بن فرج بن دلموك المري يقدم لنا شواهين على المركز الثالث. وبن زومان هناك من الجانب الأيمن يتقدم بانطلاقات الحذرة، ينطلق بن زومان ويتقدم مع الحذرة، بينما المركز الخامس أتابع اللي على المركز الخامس وصل الشعار وتقدم حمد بن صالح المري، حمد بن صالح العذبة المري يقدم لنا شواهين على المركز الخامس. ولكن عودة إلى أول الأسماء، إلى أول المنطلقين لأرى وأتابع وأراقب معزة عبد الرحمن بن عبد الله البلوي يقدم لنا معزة ويتقدم بمعزة على المركز الأول، بينما المركز الثاني وصل محمد بن زومان الشمري يقدم لنا الحذرة ويتقدم الحاملة لرقم 6 محمد بن سعد بن زومان يتقدم مع الحذرة، بينما مشكورة وصلت مشكورة تقدمت عمر بن مطر السعدي يقدم لنا مشكورة، بينما المركز الرابع أتابع اللي على المركز الرابع شعار محمد بن فرج بن دلموك المري يقدم لنا شواهين على المركز الرابع، بينما المركز الخامس. مرحبا بهذا الوصول ومرحبا بهذا الانطلاق. وصلت عزاوي افليح بن سويلم السدري يقدم لنا عزاوي، يتقدم بو عبد الاله ويقدم لنا عزاوي، ولكن معزة يا ابو عبد الرحمن، معزة يا ابو معزة يا ابو متعب من يتقدم، ابو متعب ويقدم لنا معزة عبد الله بن عبد الرحمن البلوي يتقدم، او عبد الرحمن بن عبد الله البلوي، ولكن انطلاقة مشكورة اللي على المركز الثاني عمر بن مطر السعدي، وثالثا عزاوي افليح بن سويلم السدري يتقدم مالكي عزاوي على المستوى الثالث، بينما المستوى الرابع بن زومان بدأوا بالتخطيطات، بدأ بالتكتيك، ولكن مشكورة وعزاوي ومشكورة انطلقت مشكورة انطلقت مشكورة. عمر بن مطر السعدي يقدم لنا مشكورة والعصا في الابطال بدون اي اوامر ولا تعليمات تذكر، ولكن عزاوي افليح بن سويلم السدري يقدم لنا عزاوي، ينطلق بعزاوي على المركز الثاني، الكل من عصاته في الابطال، ولكن اتحركن انطلقت مشكورة بهذا الانطلاق الكبير، بهذا التحدي الخطير مع انطلاقة مشكورة. عمر بن مطر السعدي يقدم لنا مشكورة بالانطلاق، مشكورة بالتحدي الكبير. سلام على مشكورة، سلام على مشكورة، سلام. هذا الفوز وهذا الانتصار الكبير والمستحق لحظة وصول مشكورة إلى خط النهاية ثانينا، وألف مبروك. بينما المركز الثاني كان وصول وحضور شعار العنزي أو شعار محمد بن علي بوساق المري، وثالثا شعار محمد بن رجع السدري، ورابعا حرام بن راضي شمل، وخامسا
عبد الرحمن بن عبد الله البلوي. التوقيت الزمن من اللحظات 4 دقائق 42 ثانية 72 جزء من الثانية. تهانينا وألف مبروك.